انا ما فهمتش علاش الجزائرية تحضر هكا رمضان. تشوفي الدول الاخرين كاع يحضروا رمضان بطريقة normale، الا الجزائرية تغسل الحيطان، تغسل البيبان، تغسل الكوزينه، تغسل الفراش، تغسل الماعن، تجبد كاع الدنيا تحكها. شوفوا صحتها كاع طيحها قبل رمضان، ما تخلي حتى تشخنه ما تنقيهاش. شوفوا ال ménage اللي ما درتوش في عام ديروا في 15 يوم، صحتها هذيك في 15 يوم تهلكها. قولوا لي ما عندكش الحق، عندي الحق. cuisinière نغسلوها، الفريجيدار نغسلو، القجارات نجبدوهم، نحكوا الدنيا، نحكوا الحيوط، نحكوا المرايات، نحكوا ال salle de bain، نحكوا الصالون، نبداو pièce pièce. اليوم الصالون، غدوه الكوزينه، غير غدوه ال couloir، من غير غدوه البيوت، وهي رايحة حتى نقولوا fixe. ومن بعد كي نكملوا ال ménage واش نديروا؟ نديروا تحضيرات رمضان، هذا مقيرط، هذا قلب اللوز، هذه زلابيه، هذا لقمة القاضي. المهم انا ما فهمتش علاش الجزائرية تحضر هكا رمضان. تشوفي الدول الاخرين كاع يحضروا رمضان بطريقة normale، الا الجزائرية تغسل الحيطان، تغسل البيبان، تغسل الكوزينه، تغسل الفراش، تغسل الماعن، تجبد كاع الدنيا تحكها. شوفوا صحتها كاع طيحها قبل رمضان، ما تخلي حتى تشخنه ما تنقيهاش. شوفوا ال ménage اللي ما درتوش في عام ديروا في 15 يوم، صحتها هذيك في 15 يوم تهلكها. قولوا لي ما عندكش الحق، عندي الحق. cuisinière نغسلوها، الفريجيدار نغسلو، القجارات نجبدوهم، نحكوا الدنيا، نحكوا الحيوط، نحكوا المرايات، نحكوا ال salle de bain، نحكوا الصالون، نبداو pièce pièce. اليوم الصالون، غدوه الكوزينه، غير غدوه ال couloir، من غير غدوه البيوت، وهي رايحة حتى نقولوا fixe. ومن بعد كي نكملوا ال ménage واش نديروا؟ نديروا تحضيرات رمضان، هذا مقيرط، هذا قلب اللوز، هذه زلابيه، هذا لقمة القاضي. المهم سعر فين نوينا.